السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنبارطاجي معكم واحد الدار غزاله وزبينه تبارك الله، وجميع المرافق اللي كطيح لك على بالك فهي قريبه لها. يعني المدارس اللي كتسولوا عليهم، كاينه مدرسه، كاينه ثانويه، كاينه اعداديه. ومن غير هادشي كاينين مدارس بريفي، كاين الحمام، كاين السوق، وقريب ليها ترونسبور يعني طاكسيات موجودين. وكذلك دائما كتقولوا لي بينا شي حاجه اللي تكون قريبه للسونتر فيل. فهاد الدار هادي راها قريبه للسونتر فيل، يعني 10 دقائق بالسياره ديالك، ومازال غادي مخطر عويناتك في شارع محمد السادس. المنطقه اللي جات فيها راقيه وزوينه ومطلوبه. فكنطلب من جميع المتابعين ديالي او من الناس اللي كيشوفوا هذا الفيديو، خليو لي لايك وتعليق زوين، وبارطاجيو الفيديو كذلك مع احبابكم وصحابكم باش تعم الفائده للجميع. يعني هنايا كيف ما كتشوفوا معايا، هاد الفيديو هذا راه صيفطاتو ليا مولات الدار. يعني مولات هاد الدار هادي هي اللي صيفطات ليا هاد الفيديو، فانا حيدت منه هنايا في الطابق الاول، حيدت الحمام، درت ليه مونتاج. يعني كاين الحمام هنايا اعزكم الله، حيدته خليته حتى الاخر، عاد غادي نحطو لكم في الفيديو. وكذلك راه كاين واحد الكراج هنا في هذا الدار، تا هو خليته لكم حتى الاخر. يعني هنا الطابق الاول كيف ما كتشوفوا معايا، وغادي نطلعوا نشوفوا الطابق الثاني. الدار مصلوحه وغزاله تبارك الله. وحتى الثمن كيف ما كتقول مولاتها، رانا مازال غادي نزيد نصيب شويه فيه. انا كي قلت لكم غنقول لكم الثمن والمتراج وكذلك المنطقه فين جات بالضبط. ودائما كتجينا ظروف قاهره او لا شي حاجه اللي كتخلينا نبيعو ديالنا. يعني ما كتعرفش الانسان كيكون جالس ما بيه ما عليه، كتجي واحد الظروف اللي كتكون خارج على اراده الانسان. وكي قالت هي هاد الدار عزيزه عليا وصيبتها بالشهوه ديالي، ولكن ملي كتجي شي حاجه اللي كتكون خارج على اراده الانسان بطبيعه الحال كيضطر يبيع داكشي اللي عنده. وهي راه دايره فيها واحد الثمن اللي هو زوين ومعقول، وكذلك قالت لك راه مازال غادي تزيد تنقص منه شويه. اذا هنا كيف ما كتشوفوا معايا، الدار زوينه تبارك الله ومصلوحه وغزاله، وجميع التفاصيل اللي فيها هي قالت لك اللي وقفت زعما عفوا عليها وقدتها بالشهوه ديالها. والناس كذلك اللي مصيفطه ليا العقارات ديالها، فعطوني غير شويه ديال الوقت، فرانا غادي ندوزكم كاملين ان شاء الله. والناس اللي عندها شي حاجه وبغات تبارطاجيها في القناه ديالنا، فرانا غادي نخلي لكم واحد الرقم ديال الواتساب في صندوق الوصف، تواصلوا معنا، صيفطوا لينا داكشي ديالكم وغادي ندوزوه ونبارطاجيوه مع الناس ان شاء الله. شوفوا هنايا، شوفوا الحمام كيفاش مصلوح تبارك الله زوين. وكاين واحد الحمام لتحت، رانا خليته لكم حتى الاخر ديال الفيديو. ما بغيتش نسبقوا في الاول، حيت هذا الفيديو كي قلت لكم راه صيفطاتو ليا السيده. هنايا عندنا واحد الصالون كبير ما شاء الله. صراحه لي بلافون غزالين، ركزوا على التفاصيل ديال الدار. لي بلافون راهم غزالين ونقيه تبارك الله. الارضيه مصلوحه، الصباغه، التفيفات، كل شيء فيها متيول. الله يسر للجميع، والله يسر لها حتى هي، ودائما كنتمناو الخير لكل شيء. اذا غادي تسولوني، انا ما غاديش نعطل عليكم الثمن ديال الدار، غادي نقول لكم كلشي دابا. يعني فين جاتو الثمن ديالها، وإلا بغيتو تتبعوا معنا الفيديو حتى الاخير تبعوه كذلك. مرحبا والف مرحبا. فاش كتزيدوا صراحه كتزيدوا غير تشجعونا اننا نحطوا لكم، ما كرهتكمش تبعوا حتى الاخر. ولكن الناس اللي كتسول على الثمن ديال الدار كتقول لك لا، كتخلي لينا الثمن هو الاخراني. وراه شوف بطبيعه الحال قبل ما تشري، راه الناس راه ما كتشريش الحوت في البحر. ولكن انا كنعرفكم مزروبين وكتبغيو تعرفوا الثمن وكتبغيو تعرفوا شحال من حاجه، فانا راه غادي نقولهم لكم دابا. وما تنساوش ليا غير لايك الاخوان. المهم بالنسبه لهاد الدار هادي، فراها فيها 97 متر، يعني 97 متر مربع. كيف ما شفتوا الطابق الاول راه مصلوح، والثاني كذلك، وكاين فيها الثالث يعني السطح، وكاينه واحد السطيحه حتى هي الفوق. ولي زانستالاسيون ديالها ديزين كاملين فيها جوج ماكن ديال الضوء ومكانه ديال الماء. يعني كي قلت لكم دابا فيها 97 متر مربع. بالنسبه للثمن ديالها، فكيف ما كتقول مولاتها طالبه فيها 85، يعني 85 مليون قابله للنقاش. يعني تقدر تنزل شويه تنقص لكم شويه. المهم هادشي كيف ما كنقول لكم الله يسر للجميع. بالنسبه لفين جات بالضبط، نتوما عارفين شارع محمد السادس، راكم عارفين هذيك البلاصه.
يعني كتفوتوا المزار. كاينه هذيك البلاصه ديال الرالي راه معروفه هنايا، يعني طريق وريكا. البلاصه ديال الرالي فاش كتفوتوها كتلقاو المهم عند الكيلومتر 7. عند الكيلومتر 7 راه 10 دقائق للمدينه، 10 دقائق من هذيك البلاصه يعني الكيليز سونتر فيل كيليز بالضبط 10 دقائق من هاد البلاصه هادي. كي قلت لكم جات حدا في كيلومتر 7 وكتفوت المزار كتفوت الرالي. وكاين حداها اوتيل دي زوليفيي يعني راه معروف هنايا. وكاين بلادنا كافي، الناس اللي كتعرف هاد البلاصه هادي بلادنا كافي راهو معروف في هاد البلاصه. والدار جات 100 متر تقريبا على هنايا، 100 متر داخله شويه 100 متر على هاد الاوتيل دي زوليفيي راه 100 متر تقريبا. يعني الدار جات في منطقه غزاله وزوينه. وكذلك هاد البلاصه راها ديجا عامره، وعرفتوا العمران راه كانت كتبني هنايا السيسان والمهم بلاصه عامره ونقيه وزوينه، يعني قريب ليها كلشي. هاد البلاصه هادي راها مطلوبه بزاف. انا الرقم ديالي راه ظاهر امامكم على الشاشه، اللي بغى يشوفها ولا شي حاجه، وكذلك اللي بغى الرقم ديال السيده فيتواصل معايا. مرحبا والف مرحبا، ما كاين حتى شي مشكل، والله يسخر دائما للجميع. وكيف ما كتشوفوا معايا راه جميع ركزوا على التفاصيل ديال الدار. الانسان تفرج في الفيديو مزيان وشوف الدار مزيان، والمعلومات راني قلتهم لكم. وكذلك الا كان شي استفسار ولا شي حاجه خليو لي في التعليقات، فرانا كنجاوب على الجميع. وإلا عندكم كذلك شي عقار حتى نتوما وبغيتو تبارطاجيو معنا نبارطاجيو مع الاخوان، فالرقم راه غادي نخليه لكم في الواتساب. مرحبا والف مرحبا. وهنا كيف ما كتشوفوا معايا الدفيفات ديال الشراجم راه فيهم لي كوليس، كاينين لي كوليس في الدفيفات ديال الشراجم. وهنايا كيف ما كتشوفوا معايا السطح ديال الدار، وراه كاينه واحد السطيحه الفوق. وغادي نبارطاجي معكم كذلك للناس اللي كتسولني واش كيقول لك واش فيها الكراج، واش فيها شي محل هكايا. راه فيها واحد الكراج غادي نصورها لكم هنايا، يعني خليته هو الاخراني. انا مونطيت هذا الفيديو هذا كيف ما صيفطاتو ليا مولات الدار، فقد جيت شويه من هنا وصيفط شويه من هنا باش ما يجيكمش طويل، وحاولت نوريكم داكشي اللي مهم في الدار بالضبط. وراها مصلوحه تبارك الله، عجبني الصلاح اللي فيها ونقيه ما شاء الله. وكيف ما كتقول مولاتها رانا وقفت على عبيد ديا حتى صيبتها زوينه. انا كيعجبني صراحه، كتعجبني الحاجه تكون مصلوحه هكا ونقيه. وكي قلت لكم راه غير جيب حويجاتك ودخل الدار راه ما فيها ما يتعيب ما شاء الله. وكاينين شقق ديال الناس اللي تواصلوا معايا وصيفطوهم ليا، فرانا كنحاول مع كيكونوا الفيديوهات بعض المرات كيصيفطوا ليا الفيديوهات طوال. ومن هذا المنبر هذا دابا كنقول لكم الا بغيتوا تصيفطوا ليا شي فيديو فالله يخليكم الا ما صيفطوه بالعرض، يعني تحاولوا ديروا التليفون بالعرض وتصوروا. فانا كنلقى واحد الصعوبه واحد شويه فاش كيوصلوني الفيديوهات، كنلقى واحد الصعوبه باش انني نحط الفيديو في المونتاج. بحال كي مصوره هاد السيده مصوره الفيديو بالعرض يعني مزيان باش نقدر نحطو لكم في اليوتيوب، ما نمشيش نحطو في الفيسبوك ولا نمشي نحطو في تيك توك، يعني نحطو لكم هنا في اليوتيوب. اذا الاخوان ديالي حتى تقولوا لي الدار كيفاش جاتكم وخليو لي في التعاليق. المهم راه قلت لكم كلشي، كنتمنى ما نكونش نسيت حتى شي حاجه. رانا قلت لكم الميتراج، قلت لكم الثمن، قلت لكم فين جات بالضبط وشنو اللي كاين حداها، والرقم ديال السيده الا بغيتو تواصلوا معايا باش نعطي لكم هضروا معها مباشره تزيد هي تفسر لكم شي حاجه الا كتسولوا عليها وشي حوايج اخرين غادي تفسرهم لكم مولات الدار. والكراج اللي بغى يشوفو تبع معنا مازال الفيديو، رانا مصوره لكم الكراج حتى هو راه دايره لكم هنايا. الكراج ما مصلوحش وانما راه كبير تبارك الله، يعني هو اللي كاين في الدار ما مصلوحش، يعني الكراج هو اللي ما مصلوحش. اما الدار كامله فراها مصلوحه وما فيها ما يتعيب. يعني كاين عندنا الكراج وكاين عندنا هنايا هاد السطيحه هادي اللي بغى يزيد يدير فيها شي حاجه. وكي قلت لكم راه مصوره ليا هي الزنقه وداك الشيء، ولكن راه داك الشيء كتير باش ما يجيكمش الفيديو طويل. وما تنساوناش الاخوان، كانت معكم دائما غزلان، قناه غزلان. بسلام عليكم والى فيديو قادم ان شاء الله. ولي لايك الاخوان، الله يجازيكم بخير، تنساوش لينا لي لايك.
السلام عليكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.